سعران؟ شو؟ خبرتهم إنه يجهزوا حالهم قبل بوقت ما؟ أنت بتعرفيهم منيح، بيضلوا يتأخروا على طول. رانفير! ليكو رانفير شرف. تأخرتوا يا زلمة. طيب شو أعمل؟ هدول النسوان بيضلوا ساعتين على المراية، وكمان ساعة لحتى يحطوا اللمسات الأخيرة. بس لا عن جد تأخرنا، يمكن تروح علينا الطيارة بهالحالة. روق كاران. كاران؟ كاران طلع هنيك. لكشمي ما في حدا حبيبتي، أنت عم تتخيلي ما في شي. لكشمي ليكي هي اجت دورجا. كثير لابق لك هاللون. وانت كمان. يلا اركبوا يا جماعة تأخرنا. يلا حركوا حالكم شوي. الجو اليوم كتير حلو ما؟ بس كان أحسن لو ما في كل هاي الرطوبة. إيه. غريب، أنا ليش حاسة إنه في حدا عم بيراقبنا من أول ما طلعنا من البيت؟ بس لا، يمكن أنا عم بتخيل هالشغلات.